مجموعة عالم المعرفة على الواتساب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد العصامي. اليوم نشوفوا واحد المسألة اللي هي ديال كيفاش يمكننا نوصلوا للمشتريات ديالنا اللي خفيناهم، يعني دوك لي زابليكاسيون اللي كنماسكيوهم في لي زاشا ديالنا، كيفاش نديرو نوصلوا ليهم، لان بارفو كنماسكيو اما عن طريق الخطأ، واحد الساعة ما كنكونش محتاجين واحد التطبيق وكنماسكيوه، الوغ كنوليو نحتاجوه وكنبقاو كنقلبوا على لو ليان ديالو من هنا ولا كنطلبوه او بزاف ديال الامور، او ما كنبقاوش عاقلين على السميه ديالو بالضبط. هذاك لي زابليكاسيون اللي كنخفيوهم ممكن اننا نلقاوهم، وهاد المساله داكشي علاش هما دايرين ماسكي وما دايرين سوبريمي دي زاشا، يعني ماسكي لاشا وماشي سوبريمي لاشا، لانهم هما كيكونوا مخبعين في واحد المكان اللي غادي نشوفوه ان شاء الله اليوم. وغادي نشوفوا مساله واحده اخرى اللي هي كيفاش نوصلوا سميتو لهذا ليستوريك ديال لي زاشا ديالنا، يعني التطبيقات شحال تيليشارجينا ديال التطبيقات، واش هذا التطبيق هذا واش مشري بالفلوس ولا غراتوي. من فضلك أخي أختي، أدعوكم بالاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات، وشكرا جزيلا. عالم المعرفة M du savoir. هادشي كله غادي ندخلوا في الاب ستور. App Store. فوالا ندخلوا الاب ستور. App Store. Aujourd'hui, dimanche 27 janvier. En tête. فوالا غادي نمشيو للكونت. Mon compte. Bouton. فوالا مون كونت، نكليكيو على مون Mon كونت. compte. Compte. En tête. بحال المساله اللي غادي نمشيو لي زاشا كنلقاو اول OK. حاجه Bouton. اوكي. Medosami. osamimed@gmail.com. Bouton. فوالا كنلقاو هاد الاسم ديالنا والاسم ديال ليدونتيفيون ديالنا، يعني قبل ما نوصلوا لاشا. Achat. Bouton. اشا كنلقاو اشا هي الثانيه. Medosami. osamimed@gmail.com. Bouton. فوالا هذا هو ليدونتيفيون الاسم ديالي و ليدونتيفيون ديالي كنكليكيو عليه. Aujourd'hui, dimanche. Aujourd'hui, en cours. فوالا لان خصنا نستناو ان لاباج تفتح. Avertissement. Champ de texte sécurisé. Modification en cours. Mot de passe. Point d'insertion au début. فوالا اول حاجه كيطلبها منا باش ندخلوا لهذا المكان، خصنا ندخلوا المود باس. الوغ خصنا ندخلوا المود باس ديالنا هنايا، لو مود باس ديال ليدونتيفيون. بعد ما كندخلوا لو مود باس ديالنا، يعني جوست سور الكلافي كنلقاو Se connecter. Bouton. سو كونيكتي. الوغ كنكليكو على سو كونيكتي وكنتسناو واحد شويه App Store. لا En cours. Compte. En tête. Recordé Voilà. HQ. فوالا Charge de la batterie. 97%. Solde de l'identifiant Apple. Les Pays-Bas oblique. Compte. Compte. En tête. فوالا فاول حاجه كنلقاو كونت هي الفوق Terminé. Bouton. تيرميني، من تحت منها كنبقاو كنبالايو. غادي نبداو بالمساله ديال ليستوريك، نشوفوا المساله ديال ليستوريك رابيدمون ونمشيو ندخلوا لي زابليكاسيون ماسكي او لا لي زاشا ماسكي. نبقاو كنبالايو حتى نلقاو Identifiant Apple. osamimed@gmail.com. La modification de votre identifiant Apple et de votre mot de passe vous amènera au site. فوالا. هاد المساله هذه كاينين بزاف ديال الامور هنا، نخليكم نتوما تكتشفوها، كل واحد يكتشفها على طريقته. يعني الاكثريه هنا في ديال لي زيكون كيديوك لو سيت، يعني لو سيت ديال ابل او لا لو سيت ديال شي ديفلوبور ولا. المهم هنا المسائل كلها غادي نخليوها باش ما نطولوش، وغادي نمشيو ديريكتومون l'historique des achats. Apple ID.Apple. Point. Facturation. Pays-Bas oblique région. Solde de l'identifiant. Noté à vie. Les. Recom. Personne. Si la fonction recommandation. Afficher l'historique des achats. Lien. Voilà, afficher l'historique des achats. هذه الأولى باش نشوفوا لي زاشا ديالنا. الوغ كنكليكيو على afficher. Afficher l'historique des achats. Lien. كنكليكيو عليها وكنتسناو واحد شويه لان كتعطل باش كتفتح. Chargement de l'historique des achats. فوالا ها هي شارجمون. Radio FM et AM. Voilà. Live station. R5NY. Retour. Retour. Bouton. فوالا في الراس كاع كنلقاو غوتور. Historique d'achat. En tête. historique d'achat. Ces 90 derniers jours. Bouton. سي 90 ديرني جور، يعني 90 يوم الاخريه. فوالا هادي دابا هنا غادي يعطيني داكشي ديال 90 يوم الاخريه لا بالينا. En attente. Niveau dans T2. فوالا اون اتونت. هاد لابليكاسيون هادي اللي مكتوب عليها اون اتونت. هاد لابليكاسيون ماشي ابليكاسيون، هذا واحد لو غيد كنت بغيت نتيليشارجيه ومازال ما تحتش في الظروف باش نتيليشارجيه. الوغ كتلقى اون اتونت. La créativité pour tout. Guide d'enseignement. 0 €. Onglet. Voilà. 2 sur 2. 24 janvier 2019. Niveau Voilà. dans T2.
هذا في لو 24 جونفي، يعني كنت حاولت نتيليشارجي في لو 24 جونفي، في الحق ديالها نسيتو. فوالا نزيدو نباليو. R5NYLVHS 5WW Radio FM et AM Live Station ou Donald iOS. Onglet 1 sur 2. الابليكاسيون كتجيك بهذه الطريقه هذه، كتزيد 0 euros. Onglet 2 sur 2. 0 euro، يعني ما مشريش بفلوس، يعني غراتوي. Total facturé 0 euros. Afficher la commande. Bouton. 23 janvier 2019. Niveau dans T2. نهار 23 في الشهر فاش كنت بغيت نتيليشارجي. وهكا كل ما غادي نزيدو نبالايو غادي نلقاو لابليكاسيون، وغادي نلقاو واش لقيتيها 0 اورو يعني راها غراتويت، وإلا كانت مشريه بالفلوس غادي تلقاها غادي يعطيوك الثمن ديالها تما، وكتلقى Total facturé 0 euros. Afficher la commande. Bouton. افيشي لا كوموند. هنا ممكن الا كليكيت عليها غادي تدخلك مهمه، ماشي شي حاجه اللي هي مهمه، غير اللي هو معروف هنايا واحد المساله. الا كنا شارين ابليكاسيون يعني بالفلوس وكان بان فيها شي مشكل، كنجيو كندخلوا هنا لو ريكومونداسيون، ممكن نتبعوا بزاف ديال المراحل حتى كنوصلوا لو سيت ديال لي ديفلوبور، وتما كنديروا هذا كما كنقولوا بحال اون ريكلاماسيون. كتلقى بزاف ديال الامور تمايا، كتلقى واحد المشاكل كتكون ديجا مكتوبه تما. الا كان عندك شي واحد من دوك المشاكل كتكليكي عليها، ما كانش كتفتح لك واحد لو شون دو تكست كتكتب الشكايه ديالك، ولكن هادشي كيكون داخل 90 يوم الا كانت عندك شي حاجه شاريها بالفلوس. اما الا كنا بغينا نديرو غير ريكلاماسيون عاديه للديفلوبور كنا نديروها غير من وسط سميتو من وسط لابليكاسيون. الوغ غادي نرجعوا لديك 92 0 euros. Radio R 20. La crée en attente. C'est 90. Historique d'achat. C'est 90 derniers jours. Bouton. الا بغينا نشوفوا من غير هاد 90 يوم كنجيو لهاد سي 90 جور، يعني يعني 90 يوم وكنكليكيو عليها. C'est 90 derniers jours. Voilà. Indiquer une période. فوالا كيقول لك انديكي Période. En tête. Annulé. Bouton. فوالا كتلقى انولي Période. En tête. Indiquer une période. انديكي اون بيريود. C'est 90 derniers jours. 70. Onglet 1 sur 4. فوالا كيقول لك سي 90 جور 70، يعني هنا في 90 يوم الاخريه تيليشارجيت 70 ابليكاسيون. يعني الا كليكيت عليها هذيك في كنا قبيله، الا بقيت كنبالي عندي تما 70 ابليكاسيون كلها تمايا اللي تيليشارجيتها في هاد الاخري في هاد 3 شهور الاخريه. كنزيدو نبالي 2019. 22. Onglet 2 sur 4. هنا كنوليو في مساله واحده اخرى 2019، يعني فاش دخلت 2019 عندي 22 ابليكاسيون اللي تيليشارجيها. 2018. 188. Onglet 3 sur 4. في 2018 الا كليكيت عليها عندي فيها 188 ابليكاسيون اللي تيليشارجات. 2017. 43. Onglet 4 sur 4. 2017 43 ابليكاسيون اللي تيليشارجيتها. 2017. 43. Onglet 4 sur 4. هو هنا كيعطيك لي بيريود، يعني كيعطيك 90 يوم الاخريه، وكيعطيك الشيء الاخر كلشي اني باغ اني، يعني كل عام شحال تيليشارجيتي فيه. Annulé. Annulé. Bouton. انولي Annulé. نخرجوا في حاله Recorder HQ. R5NYLVHS 5 Retour. Retour. فوالا Bouton. نديرو روتور باش نخرجوا من هاد ليستوريك ديال لي زاشا وباش نمشيو Retour. Recorder HQ. Noter avis. Lien. فوالا. Recom. Si la fonction afficher l'historique des iTunes dans le cloud. Afficher l'historique des achats. Visiter. Lien. هذه المساله اللي كنا دخلنا ليستوريك دي زاشا شفناها. دابا غادي نمشيو لي زابليكاسيون ماسكي. iTunes dans le article masqué. Lien. فوالا كتلقى ارتيكل ماسكي. هنا الا كليكينا على هذه غادي ندخلوا لي زارتيكل اللي ماسكيناهم هنا. فوالا. Retour. Bouton de retour. فوالا. Bouton de retour. Recorder HQ. Audible. Livre audio. Installé. Y converter. Bouton de retour. فوالا في الراس كاع كنلقاو بوطون دو روتور. Y converter. Convertisseur de PDF et de sonnerie Kongsoft Corporation version 6.10. Lien. فوالا هاد لابليكاسيون هادي عندي دابا هنايا انا ماسكيها، هي طلعت لي هي الاولى. Installé. Y converter. Convertisseur de PDF et de sonnerie. Bouton. كنلقاو السميه ديال لابليكاسيون وكنلقاو موراها انستالي. كنزيدو نباليه. تهنئة. 2017. فوالا. بطاقة التهاني العيد وبطاقات معايا درح. Installé. تهنئة. 2017. بطاقة التهاني العيد فوالا. Joyeux anniversaire vidéo VH installé. Joyeux Audible. Livre audio Audible. Inc. Version 3.3.2. Lien. Installé. Audible. Livre audio. Bouton. يعني هكذا كنكونوا وصلنا لي زابليكاسيون ديالنا ماسكي كاملين. هادوك لي ماسكيناهم في لي زاشا كنلقاو الاسم ديال لابليكاسيون وكنلقاو من موراها
تيليشارجي اولا انستالي. Spotify Music installé. Spotify Music. Bouton. كتلقى انستالي، كتكليك على انستالي كتولي تانستالا بحال الا انستاليناها من سميتو من لي زاشا ديالنا، يعني كما كنلقاو تيليشارجي ولا تيليشارجي، هذه كنلقاو فيها انستالي، كنكليكو على لابليكاسيون كتبدا تانستالا يعني فاسيلمون. المهم نديرو تجربه. Spotify installé. Spotify Music. Bouton. هاد سبوتيفاي ميوزيك ندير كتلقى فيها Réveillage installé. Spotify Music. Bouton. نكليكو على انستالي. Installé. Spotify Music. فوالا Réveil HD. Installation. Spotify Music. Voilà. Estompé. Bouton. كتلقى انستالاسيون. كي الا كليكيتي عليها كتلقى انستالاسيون. يعني هكا غادي نكونوا شفنا كيفاش يمكننا نوصلوا سميتو لهذا لي زابليكاسيون ماسكي، وإلا بغينا نوليو نغوتيليشارجيوهم كنكليكو على انستالي، وهكذا إلا بقينا كنبالايو غنخرجوا في لي زابليكاسيون كاملين اللي ماسكيتهم كلهم غادي تلقاهم هنايا في هذا المكان هذا، وممكن اننا نوليو نانستاليوهم دو نوفو. واخا هذيك سبوتيفاي سميتها Audible. Livre audio installé. Audible. Livre audio. Spotify Music. Spotify Limited. Version 8.4.89. Lien. سبوتيفاي هذا نمشيو نشوفها واش Bouton de retour. واش كتانستالا ولا Recorder HQ. Compte. Bouton de retour. فوالا. Recorder. Compte. En tête. Recorder HQ. Accueil. Dictaphone. Page 3 sur 12. Spotify Music. Chargement. 21%. فوالا ها هي لابليكاسيون ديالنا، ها هي كتانستالا يعني Chargement. 24%. يعني ها هي Spotify Music. En pause. فوالا درنا لا بوز باش ما تتكملش الانستالاسيون. ها هي لابليكاسيون كتانستالا، يعني هكا غادي نكونوا شفنا كيفاش نشوفوا ليستوريك ديال لي زابليكاسيون اللي عندنا، وشفنا كيفاش نوصلوا لي زابليكاسيون ماسكي. شكرا على المتابعة، والى اللقاء في شرح اخر. تحياتي.